السلام عليكم. هنا في مدينة سيتاو بألمانيا، مدينة قريبة لبولونيا وقريبة لتشيك. كاين واحد النهر سميتو نهر المنداو. هاد النهر هذا فيه 42 كيلومتر، دايز على ألمانيا ودايز على تشيك. هاد النهر كيدوز بزاف الانواع ديال لي بون، بزاف الاشكال. هنا جاتني ليدي باش ندير واحد الكور بطريقة واحدة اخرى، ندويو على لي تيب و لي نون تيب ديال لي بون و التيرمينولوجي ديال لي بون. دونك قبل ما نبداو ندويو على لي بون، كيفاش تبداو لي بون. لي بون في الاول كانوا غير واحد الباساج كيتسايب غير من مثلا من الحجار، ولا باش كيدوز واحد الناس مثلا ما كيقدروش يدوزوا من واحد الجهه لواحد الجهه، حتى حابسهم مثلا واحد النهر. هذاك لو باساج كيمكنهم باش كيدوزوا للجهه الاخرى. من بعد بقاو كيتطوروا لي بون حتى ولاو فيهم بزاف الاشكال اللي غندويو عليهم في هذا الفيديو هذا، حتى لدابا وصلوا كيصايبوا ان بون بالبيطون امبريمي، دونك بون امبريمي. دونك كما قلنا لي بون داروا بور فرونشير واحد البغيش ولا واحد الاوبستاكل. يمكن يكون ريفير كما قلنا، يمكن تكون واحد طريق ديال التران كاينه لتحت مثلا، حنا باغي ندوزو فوق منها ولا تحت منها. هاد لي بون كيقدروا يدوزوا الراجلين، كيقدروا يدوزوا الطوموبيلات، يقدروا يدوزوا الترانات، ويقدروا يدوزوا مثلا حتى دي فلويد، دي كاناليزاسيون. دونك هنا في هاد لي بون غادي نبداو نسمعوا بزاف لي تيرم جداد، مثلا بي اس اللي هي باساج سوبيريور، ولا بي اي ان باساج انفيريور. بحال هنا في هاد الاشكال هادو. دونك حنا كنا كندويو على لي زابوي. هنا في لي بون on a des appuis, on a ce qu'on appelle les appareils d'appui. هاد les appareils d'appui باش نوضحوهم، هما بعدا كيداروا باش كياسوريو لا ليزون entre le tablier d'un pont et ses piles اللي غنشوفو، وكيخدموا مثلا بحال الكارتيلاج في لي جونو، بحال هذاك الماء اللي في الركابي اللي كي بيرمي الجليسمون ديال العظام بلا ديفيكولتي، بلا دي دولور، بلا والو. دونك تقريبا لو ميم برينسيپ. دونك قلنا les piles sont des appuis intermédiaires ديال لي بون. طبيعة الحال كيكونوا دي سوميل، وعندنا دي بيل كيكونوا على شكل دي كولون بحال دي بوطو، يمكن سيكسيون سيركولير ولا سيكسيون ريكتانغولير. كتكون فوق منهم الشوفيتر، وفوق منهم لاباراي دابوي اللي كتليها مع لو طابلي، او بيان كيمكن يكون واحد لو فوال وفوق منه لاباراي دابوي اللي مليه مع لو طابلي. هذاك لاباراي دابوي مثلا الا بقاو كيدوزو بزاف ديال الطوموبيلات، ما غاديش يكون واحد لو شوك ما بين لو طابلي وما بين دونك هنا في هاد الصوره هذه غتبان لنا مزيان. هنا عندنا لاباراي دابوي لو طابلي، عندنا دي غارد كور هادو باينين، عندنا واحد لي كورنيش اللي كيجمعوا لي غارد كور، هنا شوفيتر، هنا كولي بيل. هاد لي كولي هما لي زابوي ديكستريميتي كيكونوا في لو ديبي وفي لا فان ديال ان بون، كيكونوا بحال الحيط، او بيان كيكونوا دي بيل كولي.
هاد لي بيل كيكونوا اونتيغي في لو رومبلي داكسي كاملين ولا غير بارسيالمون. بيل كولي ما كيخدموش بحال ان مور دو سوتين. هنا فونداسيون بيل كولي، هنا هاد لو تيب العادي والكولي بيل. هنا سي ان رومبلي داكسي. هنا لو كوش دو رولمون. وهنا بقات لينا لا دال دو ترانزيسيون et le joint de chaussée. دونك هاد الجوان دو شوسي الا دخلتو مع ان بون غتلقاوه غالبا في البدايه وفي الاخر ديال لو بون. هاد الجوان دو شوسي سي ان ايكيبمون امبورطون الدورابيليتي ديال هاد لوفراج. دونك عنده جوج حوايج مهمين، بيان دو فونكسيون برينسيبال qui assure la libre dilatation de le tablier où il permet la circulation en toute sécurité باش ما كتكونش عندنا واحد الديسكونتينيتي في الشوسي. دونك فاش كيكون هذاك الطابلي طويل بزاف كيكونوا عندنا دي جوان انترميديير في هذاك لو بون، نقدروا نلقاو مثلا في الوسط ديالو. دونك هنا عاوتاني ضروري ليفاكواسيون ديالو، ضروري دريناج ديال الكولي، وكتكون عندنا هذيك لا دال دو ترانزيسيون. هذيك لا دال كتاسوري لا ترانزيسيون انتر لوفراج دار لو بون و الغومبلي. pour les catégories كما قلت كاين دي بون courant ou des ponts non courants. Ou les ponts courants, il y a des ponts type et des ponts non type. Les ponts non courants ou les ponts courants non type, on a des ponts, les dimensions d'yalhom kbar bzaf, مثلا pont qui possède un travée de plus de 40 mètres de portée, ou là des ponts, les dimensions d'yalhom dimensionnement ديالهم خاصو واحد l'étude particulière بحال لو بون اهوبون اللي كاين في الدخله ديال كازا، ولا مثلا لو بون اللي كاين في المحطه ديال برلين اللي كنا ديجا درنا عليه فيديو في هاد لاشين، غنخلي الفيديو ديالها في لا ديسكريبسيون. دونك حنا دابري سيترا هو واحد سيرفيس ديتود تكنيك دي روت اي اوتوروت اللي كنا دوينا عليه في واحد الفيديو على لي روت. حدد لينا واحد لي بون كي سون كورون بون كورون تيب لي ليتود ديالهم كيبقى سهل من الاخرين لي هاد لي بون كنشوفوهم غالبا. دونك هنايا باش يبان لينا هادشي وبقاو عندنا هاد لي مو هادو. دونك هنا عندنا لي تيب الاولين هما دي بون كادر اي بورتيك، مثلا PICF passage inférieur en cadre fermé, PIPO passage inférieur en portique ouvert. هنا لاحظتوا هنا كاينه بحال واحد لادال وهنا ما كايناش. وهنا POD c'est un portique ouvert et double. هنا لي بون دال اللي كاينين حتى هما كتار، passage supérieur ou inférieur en dalle armée, passage supérieur ou inférieur aux dalles précontraintes. هنايا passage supérieur ou inférieur en dalle nervurée. On a des ponts à poutre. Donc هنا les noms ديالهم. هنا passage supérieur à béquille. Ossature mixte, عندنا des poutres métalliques et une dalle en béton. On a passage supérieur ou inférieur en dalle élégie. Donc هنا des types ديال هاد لي بون هادو.